واحد راح لواحد قال له يا عم الحاج اديني الجحش بتاعك راح اودع له الطحين. طبعا النهارده كلها هتقول عن الجحش عن الجحش عن الجحش، ما هي المواقف ما بتجيش الا من الحمير. المهم راح قال له يا عم الشيخ اديني الجحش بتاعك اودع له الطحين. قال له يا ابني هناك الجوز حمير واقفين خصام وصلح، بس خد خصام ما تاخدش صلح. قال له ليه يا عم الحاج؟ قال له بس اللي بقول لك عليه اعمله. قال له خصام لهين؟ قال له خصام الابيض وصلح الاسمر، ما تاخدش صلح. راح صاحبنا استعلى صلح كده بقى وايه وركبوه، يا دوبك حط عليه الشوال من هنا راح دب وقع مفرتك له الطحين وكسر دراعه. فجه تاني يوم بيقول له ايه رابط دراعه. قال له ايه يا ابني رابط دراعك ليه؟ قال له والله يا عم الحاج انت قلت له خد خصام وانا سبت خصام وخدت صلح، فاول ما حطيت عليا الطحين رفص راح موقعني، كسح طرشه الطحين بتوع العيال وكسر وكسر دراعي، هرقل شهر في البيت. قال لي يا ابني ما هو انا قلت لك خصام الحمير ولا صلحه، وارجو النبي ان انتوا تفهموني. اديها لهم يا ابني.